طبعا كلنا شفنا دلوقتي انسرتات لشقة الزوجية لعريسنا وليد وريهام، وطبعا لازم في البداية اقول لك بسم الله ما شاء الله، ربنا يبارك لكم يعني في الزواج وكمان في الشقة، ذوق حلو جدا. الله يخليك الله يخليك. احساسك يا وليد قبل ما نتكلم في كل تفاصيل ليلة العمر النهاردة؟ والله انا فعلا انا مبسوط جدا وفرحان يعني بصراحه، اولا برضو عشان معايا ريهام، وفي نفس الوقت هو هنعيش مع بعض طول عمرنا، ربنا يديها الصحه. واحساس فعلا مش ما اعتقدش ان انا يعني ما كنت حاسه قبل كده. عريس كول جدا بس راكز يعني تقيل، بس ده مش هيمنع ان انا اقول لك قدم بطاقه تعارف لكل الناس عشان حابين قوي يعرفوا العريس اسمه وسنه وعنوانه، يعني البطاقه الشخصيه لعريسنا وليد. انا طبعا اسمي وليد، ساكن هنا في بنها. انا نقيب شرطه بس حاليا في وزاره الثقافه، نائب رئيس الاداره المركزيه للامن. ايه تاني؟ النهارده انت العريس، ده اهم من كل اللي انت قلته. طبعا الحمد لله الحمد لله، ربنا وفقنا وكرمنا جدا الحمد لله النهارده. احنا قدمنا في بدايه اللقاء انسرتات للشقه، ويمكن كل الناس شافت انسرتات للشقه بسم الله ما شاء الله. حابب بس اعرف ذوق مين واختياراتك مع ريهام، ولا ذوق ريهام، ولا ذوقك، ولا مين كان بيساعدك؟ وبالمره تشكر كل الناس اللي ساعدوك في فرش الشقه. بشكر طبعا كل الناس، بشكر ضياء وبهاء، الناس دي فعلا وقفت جنبي، وطبعا بابايا ومامتي واخواتي حازم واحمد ونهى وصفا. يعني انت كان في ناس كتيره جدا بيحبوك قوي، عشان كده كانت المساعدات بسم الله ما شاء الله كتيره يعني. اكيد طبعا اكيد، كل الناس الحمد لله ربنا موفقني، الناس كلها بتحبني الحمد لله. كاتب الكتاب كان امبارح، وحابب قوي كل مشاهدي مرح في فرح اللي بتشوفنا يعرفوا ايه اللي حصل امبارح. اعمل فلاش باك على 24 ساعه فاتوا، احساسك وكل الميكنج اوف لكتب الكتاب عقد القرار. طبعا هو كان كاتب الكتاب الساعه 4:30 بعد صلاه العصر المفروض، احنا رحنا متاخرين شويه. طبعا انت عارف بقى الناس بتلبس وكده، وطبعا التاخير بيبقى موجود في اي مكان. رحنا وصلنا، كان معانا المأذون، طلعنا كتبنا الكتاب. طبعا انا اكتر حاجه برضو كنت يعني طبعا ما حصلتليش قبل كده ان انا اتجوزت طبعا، بس هو بيقول لي هات ايدك في ايديا. كانت حاجه جامده جدا وحاجه حلوه جدا طبعا. الناس كلها هتحس بيها اللي لسه ما اتجوزتش. طبعا انا عارف ان في ظل يعني كل الوقت اللي عمال يعدي ده انت متاخر وفي 100 حاجه عايز تعملها وعايز تجهز وتلبس، بس مش هينفع برضه اقول طيب يلا اوكي يلا نقوم واحنا كمان نجهز، بس لازم يعني ريهام نسال عليها، بس مش هقول لك اسمها ايه وتعرفتوا ازاي، الحاجات دي كلها هنسال ريهام عليها، بس انا حابب ان انت منك مباشره للكاميرا، وريهام هي مكان الكاميرا، وهنشوف بقى وليد هيقول لريهام ايه، وكمان تابعوا لقاء ريهام هترد على وليد تقول له ايه. طبعا انا هقول لها ان انا بحبك وبموت فيكي، وانتي احلى حاجه في حياتي، وعمري في حياتي لو لفيت الدنيا بحالها مش هلاقي واحده زيك تماما خالص، في كل حاجه، في الطيبه، في الاخلاق، في الاحترام، في كل حاجه. انا بحبك جدا جدا جدا. طبعا شايفين دلوقتي معانا فستان عروستنا ريهام، وطالما الفستان معانا يبقى اكيد برضو ريهام معانا. الف الف مبروك لك يا ريهام. الله يبارك في حضرتك. عارف ان لسه في لفه طرحه عروسه محجبه، ولسه في كماله ميك اب، ويعني لخبطه العروسه، بس ده ما يمنعش ان يعني لازم نقول لك الف مبروك، وكل الترتيبات ان شاء الله تعدي يعني زي ما انت عايزه. يا رب ان شاء الله. الله يبارك في حضرتك. الله يخليك. وانا بسال يعني وليد شويه اسئله، قلت له في سؤال التعارف انا هاجله لعروستنا ريهام، اتعرفتوا على بعض ازاي؟ عادي يعني. العادي ده عايزين نعرفه ايه؟ تعرفنا على بعض عادي، اخت صاحبتي وكده يعني، وبدأ التعارف من هنا وجت تقدم. الكتاب كان امبارح، واظن كان في خطوبه قبليها بشويه، كلمينا على الخطوبه. كانت سنة و3 شهور، هي من شهر 3 اللي فات، والحمد لله كانت فترة مستقرة الحمد لله يعني. الحمد لله. كل الناس ويعني مشاهدي مرح في فرح شافوا معانا انسرتات لشقتك، وكان في شكر جامد جدا من وليد لريهام على الذوق. طبعا انا اول حاجه بقولها انا بشكر ريهام جدا جدا جدا، لان هي شالت من عليا حاجات ما اعتقدش ان اي حد ممكن النهارده هي يعني تشيلها من على حد.
ردي على وليد. ربنا يخليك. شكرا. ذوقك ولا ذوق وليد، ولا كنتوا بتاخدوا كده رأي ناس يعني من غير ما حد يعرف؟ لا هو كان ذوقي وكان ذوقه وكان ذوق بابا ومامته واخواته واخواتي ومامتي وبابايا، كل الناس. الشقة كانت من الحاجات المتعبة قوي بالنسبة لأي عروسة وبالنسبة لك. اكيد عناء يعني، عشان تجهز شقه دي حاجه كبيره يعني. تعبت فيها جدا على فكره، وكنت بعمل كل حاجه بايديا يعني، ده اللي تعبني اكتر. حاجات كتيرة قوي ممكن نتكلم عليها دلوقتي خاصة بالعروسة، وخاصة تحديدا بعروستنا ريهام. الفستان وكمان الوان الميك اب، والعروسه المحجبه بيبقى ليها يعني شكل كده في اختيارها للطرحه او لفه الطرحه. نبدا بالفستان الاول لان كل الناس دلوقتي مركزه معاكي. بالنسبه لفستاني انا كنت حابه انه يكون شويه مختلف وكمان بسيط في نفس الوقت يعني، فاخترت الديزاين ده وعملته نفذته عند حد كويس يعني. الطرحه الوان الميك اب كان ليكي اختيارات فيها ولا انت سايباها للمتخصصين ولا ايه؟ لا هو انا بالنسبه للكوافيره اللي عملت لي الميك اب مدام عبير، طبعا انا كنت بشارك معاها، بس هي طبعا ليها الفضل الاكبر في انها تختار اللي يليق على وشي اكتر، بس يعني انا كنت حابه الالوان وهي زودت حاجات من عندها يعني. الحمد لله. الهاني مون هتقضوه فين؟ في شرم الشيخ ان شاء الله. النهارده انتوا عاملين كوليكشن حلو قوي من الفنانين، هدى حجازي متقال، احمد الشوكي. الكوليكشن ده مين اللي اختار؟ يعني كل واحد بيختار حاجه يعني، اختيار من العيله، كل واحد مختار مطرب معين. اكيد في كل حاجه على فكره، في الفرح وكل التجهيزات كل العيلات. سيبك تجهزي، وكاميرا مرح فرح برضو معاكي، بس قبل ما تجهزي كلمي وليد. ربنا يوفقنا يا وليد ان شاء الله، ونبتدي حياه سعيده موفقه باذن الله، ربنا يكرمنا.